السلام مرحبا بكم الناس الكل، نتمنى انكم تكونوا الكل بألف خير. معكم نجلة ورجعت لكم اليوم مع فيديو جديد سبيسيال روتين دو سوار. دونك جي فولو اليوم نبارطاجي معكم لا روتين دو سوار نتاعي اون فوا نخرج من الخدمه وشنو نعمل حتى شكي لليل. دونك اليوم اكسبسيونيلمون ما مشيتش بالكهرباء، دونك جو في بروندر لي ترونسبور ان كومون. خليكم معايا باش تشوفوا الفيديو حتى شكي. حاجة نحب نقول لكم عليها البنات انه لو جور جو نو برون با ما فواتور و جو برون لي ترونسبور ان كومون، ضروري باش نتعدى ونعمل نظرة في لي بوتيك دو فيتمون اي دو بوتي. دونك خاطر لا غار اللي نهبط فيها سي اون غروند غار وموجود فيها بلان دو بوتيك. دونك ديك نخرج من التران يعرضوني لي بوتيك وانا الصراحة جو با ريزيستي دوفون لي بوتيك دو فيتمون والا دو بوتي. دونك ضروري نتعدى نعمل طلة خفيفة متاع 5 إلى 10 دقائق ماكسيموم اذا كان عندي وقت، وبالطبيعة اذا كان ما عنديش وقت ولا مزروبة نتعدى ديريكتومون سون باسي بار لي بوتيك. دونك اليوم دخلت البوتيك نتاع مانغو وحاولت نبارطاجي معاكم لي نوفوتي نتاع ايتي نتاع لا نوفيل كوليكسيون ايتي 2019. دونك كيما تشوفوا لي كولور سو سون دي كولور باستيل ولا كاليتي نتاعهم تعجبني ياسر، سورتو لي روب نتاعهم يعجبوني خاطرهم طويل وقماشهم ياسر معناتها ياسر باهي، ونحس انه نوعيه لي روب نتاعهم سا مارش افيك توت لي مورفولوجي. دونك كانت عجبتني السالوبات هذيكا ولا الكومبينيزون هذيكا. ما كانش عندي الوقت كافي باش ندخل نقيسها، مي قلت نرجع مره اخرى. كيف دونك جيساي دو بروفيتي فوار سي يا دي بروموسيون. نهار هذايا بالذات كان فيه بروموسيون على لي ساك و لي شوسور. دونك بور لي شوسور جي مالوروزمون با trouver la pointure نتاعي في دي شوسور عجبوني. دونك لا روب هذيا عجبتني زادا ياسر، مي دوماج ما كانش في البروموسيون. دونك جو في فوار بوندون لي سولد سي البوندون سي لو بري. سينون هادو هما لي صندال اللي كنت شفتهم وعجبوني اي جي فيني بار كراكي اي لي اشتي. دونك ضروري من ان باساج رابيد شي سيفورا. دونك حكاية 5 دقائق ولا 10 دقائق رابيدمون نشوف لي نوفوتي. دونك لهنا جو مسوي اريتي في الستوند نتاع تارت، كيما تشوفوا لهنا سي لي فامو انتي سيرل نتاع تارت المعروفين. دونك معناتها بشكل جديد، مي سي لا ميم كوفرونس ابارامون بارابور على لي تارت شاب تارت اللي نعرفو. دونك voilà, لهنا c'est le stand de Huda Beauty et j'ai pu tester le nouveau teint rouge à lèvres terre. Sinon, هذه البارتي نتاع Benefit. Donc كنت déjà il y a quelques jours j'ai acheté من عندهم un coffret نتاع des sourcils. Inch'Allah je le partagerai une nouvelle vidéo. لهنا tout ce qui est parfum. Donc à chaque fois نمشي ونتستي les nouveaux les parfums جديدين. وهذا سي لو نوفو برونزر من عند غيرلان. دونك عجبني ياسر ديجا الباكاجينغ نتاعو اون ديريكت ياسر ياسر طياره. جي كراكي و جو بونس جو في لاشتي بيانتو. صاي لهنا وصلت للدار. دونك باش نتعدى رابيدمون نحط مي زافير ونمشي من بعد نجيب لي زانفون من ليكول ومن لا كريش. Bonsoir, ça va? Donc
il est 18h à peu près توا donc كيما شفتوا مازال كي وصلت donc اول حاجه باش نبدا بها هي je vais aller récupérer Sofia من la crèche parce que la crèche تسكر à 18h30 donc توا 18h05 هي هذيك نوصل je la récupère ومن بعد je récupère les autres من l'école من l'accueil ومن بعد ندخلوا مع بعضنا للدار. C'est bon. Très bien. Voilà. Allez. Mais c'est moi qui va faire. Oui. Hop. Voilà. 1, 2 et 3. Waouh. C'est bon, t'es contente? On te demande qui? Maya. Allez, va, je vais chercher. Coucou ma belle. Merci, bonsoir et bien, on cherche ton frère. Tu l'as oublié? Non, ça va ma chérie? Il est où mon bisou? Il est où mon bisou? Ah bon? Je te l'avais mis dans un petit sac en plastique, pourquoi tu l'as enlevé? Et après comme Et ton sac à dos, il est où le rose? Ben, on l'a pas ramené aujourd'hui, on n'a pas de devoir et tout. C'est ce qu'elle vous a dit la maîtresse? Oui, et alors on ramène pas notre cartable. Bon, d'accord, ça a été sinon? Sarah m'a donné ses chips. D'accord, et est-ce que ça a été la sortie de ce matin? Oui, c'était trop. Et comme j'ai fait la chirurgie, je me suis fait ça. Ouais, j'ai vu ça. Tu fais quoi là, Sophia? Tu manges les chips? C'est bon? Tu sais que c'est à Maya? C'était les chips de Maya. Allez. On rentre et je te donne à la maison, d'accord? Allez, on rentre. Allez, on enlève les chaussures. Donc, نمشي نبدل حوايجي ونرجع لكم. دونك باش نعطيكم فكرة على التوني متاع اليوم قبل ما نبدل حوايجي. شوميزي كنت ماخدته من عند زارا، سيتي لا كوليكسيون متاع العام اللي فات. فوالا، ولبست معاه السروال هذايا اون نوار بلا كوب دغوات كي من هكا، مع السانتور من عند ستاديفاروس، ولي صندال من عند بارفوا زاد كيف كيف لا كوليكسيون تاع العام اللي فات. Le linge, donc là je lance ma machine 2 à 3 fois par semaine. خاطر عندي des enfants en bas âge وبنمسح حوايجهم rapidement. donc هكا علاش ما نحبش نخلي الحوايج ونكدسهم عليا. donc ديما كل ما يتمسحوا لي نلانسي لا ماشين. donc لهنا كانوا ديجا لا ماشين لانسيتها لا في، حطيتها توا في السيشوار وجي ريكوبيري لو لانج اللي كان ديجا شايح باش نمشي نطويه من بعد.
دونك un petit conseil à vous donner pour garder la propreté في الدار هو انكم لازمكم تكونوا اجور بالنسبه للميناج. دونك كل نهار تعملوا حاجه. اليوم باغ اكزومبل جي ديسيدي اني نعمل لاسبيراتور وكيف كيف جو لانس لا ماشين ا لافي. دونك نتعداو توا لتحضير العشاء. دونك بالنسبه للعشاء باش نحضر اون سالاد فاريي. دونك كيف ما تشوفوا لهنا كان عندي ساشي نتاع الخس ديجا حاضره. زدت عليها دي كاروت رابي. دونك خلطتهم مع بعضهم وزدت عليهم المايس. لهنا كانوا عندي دي دو فروماج زدتهم مع نوع اخر نتاع فروماج. كيف كيف زدت الزيتون الاخضر والزيتون الكحل. دونك ومن بعد كانوا عندي طروفه نتاع تفاح زدت خلطهم معاهم وزدتهم شويه زبيب. دونك نوعيه نتاع السلطه هذه تجي ياسر بنينه سورتو اللمسه نتاع الزبيب تعجبني ياسر. دونك كيف عملت عصره قارص وشويه زيت زيتون. دونك وبالنسبه للونطري اللي باش نعملها من بعد باش نسحق فيها للبوافرون. دونك فلفل الوان هنا كان عندي اخضر واصفر. تنجموا تزيدوا الاحمر. بالنسبه للكميه استحقيت النص فلفل اصفر ونص فلفل اخضر. من بعد نتوما تنجموا تزيدوا الكميه اللي تحبوا عليها. زدت معاهم بصله صغيره متوسطه وزوز فصوص ثوم. دونك تقصهم جويدين. دونك لهنا باش نعديهم على الماشينه هذه باش يتقصوا لي رابيدمون. من بعد باش نشحرهم في شويه زيت مش بالضروره يكون زيت زيتونه. دونك لهنا كان عندكم الحمى فروم تنجموا تشحروا معاهم الحمى فروم. دونك لهنا انا ما عنديش. دونك فوالا نزيدوا عليها شويه صوص طوماط والا مغرفه صوص طوماط كونسونطري. ولهنا كملت زدت مغرفه من البيوري نتاع الفلفل. كان عندكمش البيوري نتاع الفلفل تنجموا تستغنوا عليه. ولهنا اتونسيون راهو الفلفل حلو ماهوش الهريسه. دونك من بعد بالنسبه للفاح باش نعمل شويه ملح شويه فلفل اكحل شويه فلفل احمر حلو. وكان عندكم تحبوا تنسموا بشويه حبق ولا شويه زعتر. بالنسبه للبات انا اخترت اليوم البات فويتي نتاع ماركه تركيا. يكونوا الشكل نتاعهم قريب ياسر البات فيلو. يكونوا ديجا مقصوصين على شكل مثلث. كان نتوما ما عندكمش شكل مثلث تنجموا تقصوا الشكل اللي تحبوا عليه. ليسونسيال انا نحب نعمل هنا صوابع نتاع بات. دونك باش من بعد نجم تجيني سهله نغمس بهم الخليط بتاعي. تشوفوا في الاخر كيفاش باش نبريزونتيه. دونك كيما قلت لكم تنجموا تعملوا البات هذيا تورك. سينو كان مش متوفر عندكم تنجموا تعوضوها بالبات فويتي نورمال اللي تقصوها بالشكل نتاع صوابع. تنجموا كيف تعوضوها بالفوي دو بريك والا كالفوي دو بريك اباز دو فارين دو ري. وكان مش متوفر عندكم تنجموا تعوضوا بالبات فيلو. دونك كيما قلت لكم تقصوا الشكل اللي تحبوا عليه. ليسونسيال معناتها يكونوا عندنا صوابع نتاع بريك كيما نقولوا باش نجموا نغمسوا بهم من بعد الصوص بتاعنا. بالنسبه للطول انا لهنا خليته الطول طوالين شويه. من بعد نتوما تنجموا كيف تقصوهم على شكل اصغر شويه. ومن بعد السوفي نقليوهم في الزيت. دونك من الاول ما تحطوش الزيت سخون ياسر باش ما يتحرقوش. دونك على نار متوسطه نقليوهم الجهتين ونحطوهم يستقطروا. دونك بالنسبه للصوص نتاع الفرomage باش نستحق للفرomage اتارتيني. دونك كان عندي فرomage تارتيني دو مارك تورك. نتوما تنجموا تستعملوا ساموري والا اي ماركه اخرى. زدت عليه شويه من الفرomage اللي مخلط بالثوم والفين زربر. كانت عندي شويه ريغوتا كيف زدت خلطتها معاهم. خلطت معاهم شويه اوريغون زعتر. دونك شويه ملح شويه فلفل اكحل شويه فلفل احمر حلو. دونك بابريكا. وزدت عليهم عصره قارص. دونك البابريكا سي جوست باش تبدل لنا اللون وتعطينا هكا لون شويه احمر. بالنسبه لطريقه التقديم خيطت تكونها بالشكل هذايا. حطيت صوابع البات كلها هكا في صحن كبير وزدت فوقهم الصوص نتاع الفرomage ما لازمهاش تجي عاقده. دونك ومن بعد باش نزيد فوقها الصوص نتاع الفلفل اللي كنا ديجا حضرناها. نتوما تنجموا تخليو الصوص نتاع الفلفل والصوص نتاع الفرomage وحدهم كل صوص وحدها. وتنجموا تشدوا كل صباع وتغطسوه في الصوص اللي تحبوا عليها. دونك انا خيرت اني نحط الطبقه الاولى بالفرomage ومن
طبعا نزيد فوقها طبقة ثانية متاع الصوص الطوماط والفلفل، وهكاكا كي نهز الصباع يتهز لي ميلانج انتر لي دو صوص. دونك من الفوق زينتها بشوية طن، كيف تنجموا تعملوا لحم مفروم وتنجموا تزيدوا شوية معدنوس كان تحبوا. Qu'est-ce que tu as fait, Maya? J'ai fait des invitations comme quoi mes copines vont regarder comment je fais la danse pendant le spectacle. Donc ils vont assister à ton spectacle de danse et chorale qui aura lieu J'ai fait des petites dimanche. cartes. Et donc elle a écrit des petites cartes comme ça d'invitation pour inviter ses petites copines au spectacle. Voilà. Donc il y en a combien? 3, 4, 5 et 6. Elle va inviter ses 6 meilleures copines demain. Allez, c'est bon. On a fini les cartes. Tu le mets dans ton sac et on va aller dormir. Allez. Les copines, les garçons, au revoir Mona. Allez, va dormir. Allez, va dormir. Bonne. Yalla dors. Abonnez-vous à la chaîne. N'oubliez pas de liker notre vidéo. Bye bye. Bonne nuit. Allez, bonne nuit ma chérie, je t'aime. Yalla, bonne nuit. Ok, je t'aime. Maria, bonne nuit. Bonne nuit. Yalla, s'il te plaît, va dormir. ومن بعد ما رقدوا لي زانفون دونك جي بروفيتي باش نعمل كاس قهوه ونطلع للبالكون بور بروفيتي دي ديرنيي غيون دو سوليل. دونك كيما تعرفوا في شهر جوان الغروب الشمس يكون شويه مأخر مع العشرة متاع الليل هكاكا. دونك هاد لو مومون دو سوليتود ça me permet de réfléchir et de bien structurer les idées نتاعي باش نجم نشوف شنو باش نكمل نعمل في لا سواري. ومن بعد العناية بالأطفال والعناية بالجردة باش تجي توا العناية بالبشرة متاعي. دونك خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش باش نعمل لا روتين دو بوتي بور لو سوار. دونك أول حاجة إلهم بشعري. دونك je vais commencer. Donc je vais commencer par me démaquiller. Donc pour le démaquillage نستعمل نيفيا كيما كنت قدمته لكم قبل في فيديو. ومن بعد démaquillage, donc j'ai nettoyé mon visage avec le gel moussant exfoliant de chez Biotherm. Donc je l'ai appliqué avec la brosse Luna. Ntouma, vous pouvez utiliser n'importe quel autre gel nettoyant. L'essentiel à nous تنظفوا البشرة متاعكم مليح. Donc je vais appliquer le toner هدايا من عند Pixi, la marque Pixi اللي كنت déjà وريته لكم في une ancienne vidéo. Donc هدايا le glow tonic. Les deux produits هذوما نستعملهم matin et soir. Donc matin une fois نفيق نغسل وجهي. Donc ma routine du matin et ma routine du soir pour le nettoyage. نستعملهم هدية عندي مدة. Donc voilà, une fois كملت تتأكد أنه la peau نتاعي elle est bien nettoyée ou كل شيء. Donc je commence par appliquer un contour des yeux. Le contour اللي نستعمله actuellement هو من عند la marque Origins. اليوم اخترت اني voilà je vais juste hydrater la peau نتاعي. donc مش نستعمل لو ماسك hydratant من عند دكتور جار. هذايا سي ماسك نستعملو voilà الباكو نتاعو كيف من هكا. سي ماسك دو نوي. هذايا سي ماسك تستعملو وترقد بيه. il permet une hydratation للوجه
دونك سبيسيال كيما تشوفوا هنا سبيسيال ماسك دو نوي ترقد بيه ما تغسلش وجهك تغسلو كان الصباح نورمال بالماء دافي نورمال. Donc il hydrate la peau et protège la barrière cutanée. Donc il hydrate en profondeur, la peau pendant le sommeil toute la nuit. وهكاك il permet انه معناتها يكون حاجز لاي حبوب باش تطلع لك. Donc ça fait مده وهذه نستعمل فيه. فات نهار هكا ونهار هكا. نهار نستعمل الماسك هذايا من عند دكتور جار، والمره اخرى نستعمل ماسك دو نوي هذايا من عند لا مارك فيلورغا. دونك جوست جو في فينير افيك مي ليفر اللي هما لازمناش ننساوهم. جابليك توجور هاد لا بوم هذه من عند لا مارك تشوغار. دونك سي اون مارك نتاع دي ستيك هكا ليبس تعجبني ياسر. دونك المره هذيا خديتو ان بو تانتي معناتها البوم الي ان بو تانتي تعطيك جوست كولور شويه روج، مي هي على باز c'est pas un rouge à lèvres, c'est plutôt baume de lèvres, c'est juste elle est teintée. Elle permet bien sûr d'hydrater un peu la peau. Donc voilà avec la routine du soir. Donc là كملت باش نمشي نرتاح شويه. Voilà. Et enfin, j'ai fini ma journée. Donc là, je trouve un peu du temps libre pour moi. هكا نرتاح. وأنا أكثر حاجة تفرحني، صدقوني أكثر حاجة تفرحني وفريمون تخليني حاسة روحي أني مرتاحة هي وقت اللي يرقدوا الأولاد الكل. دونك وقت اللي يرقدوا الاولاد تحس روحك فريمون تا جورني الي ترونكيل. اون فوا كملت عملت مي سوان رقدت الاولاد الكل. دونك جو مو تروف توت سول دون ما شامبر ترونكيل، ووقتها باش نحس روحي اني فريمون جو في ريغاردي لا تيلي ترونكيلمون، جو في ابليكي مي سوان نتاع يدي وساقي ترونكيلمون. دونك بالنسبه ليدي تو لي جور حتى بحذايا لهنا في الكومود، حتى بحذايا في الكومود لي دونك لي سوان ولا لا كريم نتاع اليدين نتاعي. دونك الكريم اللي باش نستعمل فيها لا بيريود هذه هي من عند نيوكس، سي كريم دو مان بيو فوالا اوت نوتريسيون باللوز هي هذه. سينو بارفوا نستعمل نتاع ميكسا بيبي. ديما في التيروار مخليه لا تروس هذيا خاصه بالمانيكور وال تو سكي كريم نتاع ساقين. دوك هذيا كريم نتاع ساقين كنت خديتها من اكسيون، حبيت نجربها هكا اللي عنده الحروشيه من التالي في الساقين قال لك تنحيها. و سي اون كريم بور تالون crevassé. Voilà les talons crevassés هكا les talons اللي مشقوقين. donc bon انا ما عنديش سي با مون كا، مي قلت bon pourquoi pas je l'essaye. donc مخليتها لهنا. سينو قلت لكم بور لي دي نستعمل هذه. ولهنا عندي الماتريال كامل. لهنا عندي هذيا الليم، عندي hop si je vais vraiment nettoyer عندي الماتريال كامل. دونك لا مركبه باغ اكزومبل انا توا لي زونغل، مي سينون دابيتود قبل ما نرقد نستعمل هذايا. جو سي با سي فو لو كونيسي، سي هذايا يقوي برشا الظفار، خاطر انا ظفاري من نوعيه اللي تتكسر فاسيلمون وجاريف با معناتها عمري ما طوالوا لي معناتها ظوافري كيف من هكا ما نجمش ما يطولوش في سايد كسروا. سي بور سا قلت ديرنييرمون نستعمل وليد في هذيا من عند لا مارك ايغوم. فوالا معروفه ياسر. هذه هي كانت لا روتين دو سوار نتاعي ملي ندخل من بعد الخدمه حتى تشكيل الليل. دونك كانت روتين عاديه. دايوغ سيتي با فريمون بروغرامي دو تو اني نعمل لا روتين هذه، سيتي فريمون سبونتاني عملتها تيل كيلي كل نهار ونهار. مي لا بلوبار دو طون سي سا سكو جو في لو سوار. دونك نتمنى انه لا روتين نتاع لو سوار نتاعي عجبتكم ونالت رضاكم. سي سي لو كان n'hésitez pas à la liker, à mettre des pouces et à partager la vidéo. Si vous êtes جديدين وما تعرفونيش دونك انا نجلة ومرحبا بكم في القناة نتاعي، و جو انفيت انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس هكاك يوصلكم كل جديد. دونك نتلاقاو في فيديو جديدة، ومن هنا الوقت هنقولكم بسلامة.